المقروط سلطان الطاولة الجزائرية في العيد ولا في أي مناسبة لازم يكون حاضر. أروح نديرو كيف كيف وصفة مقروط الكوشة بطريقة بزاف سهلة وناجحة من التجربة الأولى. والوصفة تاع اليوم خدمت بهذا السميد تاع سيدي مجبر نصف خشن، يخرج لكم المقروط تاعكم بزاف شباب. شوفوا كيفاش يجي عامل من الداخل. اوكي تشرو منه كما قلت لكم، شرو نصف خشن، ما تشروش المتوسط وما تشروش الخشن. وفي bol تاع الشوربة كيلت 3 كيلات تاع السميد، كما راكم تشوفوا انا دالي كيلو كامل تاع السميد. بنفس الكيله اللي كيلت بها نكيلها كيله غير ربع تاع الفارينه، مغرفه صغيرة تاع الملح، ومغرفه كبيرة تاع السكر، مغرفه صغيرة تاع la vanille، ونخلطو مليح هاد المكونات الجافه. نزيدو عليهم ربع مغرف صغيرة تاع خميره الحلويات، يعني في كيلو سميد ديروا ربع مغرف تاع خميره، ما تخافوش منها، ما حاش تخسر لكم كامل la forme، حتمد لكم خفه برك للمقروط نتاعكم. وبنفس الكيله اللي كيلنا بها كامل المكونات نديروها كيله غير ربع تاع السمن يكون مذوب وبارد، ونكملوا هذاك الربع اللي بقى بالزيت. وكما قلت لكم السمن تاعكم لازم يكون بارد، ما ديروش سخون هكاك على السميد. ونبداو نبسو مليح في السميد وليدام نتاعنا بهذه الطريقة، يعني تحكموه بين يديكم وتبقاو تحكوا فيه. اذا بغيتوا المقروط تاعكم يجيكم شباب ويجيكم مرمل الله الله، بقاو تحكوا فيه هكا لمدة 10 دقائق، يعني على بالي مده شوية طويلة وتعياو، بصح لا بغيتوا نتيجة افضل بقاو تحكوا فيه كما قلت لكم. شوفوا في الاول كي هكا نسيو نشكلوا كره في يدنا تتفتت لنا كامل هذيك الكره، بصح بقاو تحكوا مليح في السميد نتاعكم بين يديكم كما قلت لكم، حتى كي تسيو تشكلوا كره بين يديكم تتشكل لكم كره بدون تشققات كيما راكم تشوفوا. يعني شفتوا في الاول كانت الكره تاعنا كامل تفتح وتتكسر، شوفوا دوكا كيفاش تشكلت لنا كره. هنايا تعرفوا بلي السميد نتاعكم راهو شرب كامل هذوك ليدام وراهو واجد. نغطوا مليح السميد نتاعنا ونخلوه يبات لنا ليلة كاملة، لنتيجة افضل لازم تخلوه يبات. وهنايا بعد ما فاتت لي ليلة كاملة على السميد نتاعي، شوفوا كيفاش نلقاوه شرب لنا كامل هذوك ليدام. نجو نفتحوه، وقبل ما نبداو نشمخوه فيه، يعني ما نشمخوش كامل هكذا ضربه واحدة، نقسمو السميد نتاعنا، ندو الكمية اللي حنشمخوها برك اللي نحتاجوها نشمخوها، ومن بعد نكملوا الكمية الباقية، parce que اذا شمخناه كامل على ضربه واحدة السميد نتاعنا حينشف لنا. وبنفس الكيله اللي كيلنا بها كامل المكونات نديرو نص تاع الماء ونكملوه بالمزهر ونبداو نلمو في السميد نتاعنا. وهنا المقروط نتاعنا نلموه برك كيما راكم تشوفوا، ما رانيش نعجن فيه، راني غير نلم برك حتى نتحصلوا على العجينة كيما راكم تشوفوا. بعد ما تحصلنا على العجينة نغطوها ونخلوها تريه 5 دقائق ونعاودو نولوا ليها. وهنايا بعد ما فاتت لي 5 دقائق شوفوا كيفاش هذاك السميد نتاعي لقيتو شرب لي كامل هذاك الماء ونشف. نعاودو نشمخوه للمرة الثانية، كيما قلت لكم في الاول ما تشمخوش كامل على ضربه واحدة parce que حينشف لكم، شمخوه غير بشوية وخدموا. وهاد المرة نبداو نخدمو به مباشرة، ما نخلوه يريح ما والو. وانا هنايا في المقروط حندير زوج اشكال. الشكل الاول اللي حنبدا به هو الشكل تاع زمان التقليدي، كما راكم تشوفوا ديت حربوش هكذا، درت له فتحه في الوسط، نديرو هذيك الغرس نتاعنا في الوسط ونغلقوا عليه مليح، ونبداو نزيرو عليه هكذا بهذا الشكل كما راكم تشوفوا، باش هذاك الغرس داخل يمشي لنا. ونفتحوه على شكل حربوش طويل كما راكم تشوفوا. نسقمو شوية هكا الحربوش تاعنا بال coupe-pâte ولا بالموس ولا باش حبيتو، ونجو نقسمو الحبيبات نتاعنا مقروطات. ونجو نسقمو لهم الشكل تاعهم هكا شوية بال coupe-pâte باش الحبة تاعنا تاع المقروط تجينا شابه وتجينا واقفة، حتى نكملو الكمية كامل اللي عندنا. وبالنسبة للشكل الثاني حندير تاع الطابع يعني البريستيج كما راكم تشوفوا. نجيبوا كمية من العجينة تاعنا نوزنوها وزن 40 غرام، والحشوه نديروها 12 غرام. وهاوليك الطابع اللي حنخدم به. نجيبوا العجينة نتاعنا كما راكم تشوفوا، نفتحوها فوق كف تاع اليد نتاعنا هكذا، نجيبوا الغرس تاعنا هذيك la boule ونديروها الداخل ونغلقوا عليها مليح. نديروها داخل الطابع ونطبعوا، وحتخرجنا الحبة تاع المقروط كما راكم تشوفوا، حاجة ولا اسهل. وبعد ما نكمل كامل الكمية اللي عندي ما ندخلهمش يطيبوا ليه، يعني نخليهم حتى ينشفوا كامل وندخلوهم للفرن يكون سخون على 180 درجه. يعني نخلوهم برا حتى ينشفونا كامل. كي نروحو نرفدو الحبة نقدروا نرفدوها. وهاوليك المقروط تاعي هنايا بعد ما خرجته من الكوشة، شوفوا كيفاش طيبته، يعني ما تحمروش بزاف، دوك مع الحسيله يزيد يحمر. والمقروط تاعنا هكذاك وهو سخون، نعسلوه بحسيله تكون باردة بدون اي اضافه، يعني ما نزيدو لها والو، هكذاك من البواطه نعسلوه direct. كما قلت لكم المقروط سخون والحسيله باردة، وباش يتعسل لكم المقروط نتاعكم مليح لازم تخلوه يبات لكم مليح باش يشرب لكم كامل هذاك العسل. et voilà هاوليك المقروط نتاعي بعد ما درتو في les caissettes، شوفوا لي كيفاش يجي ما شاء الله، ما يتفتح لكم في الطياب ما والو. هاد الوصفة سيوها على ضمانتي. وهنايا الشكل ال deuxième سمحوا لي ما قدرتش نصوره لكم parce que كانت عندي commande ومولاتو جات داتو هكذاك على الزربه ما قدرتش نصورو، mais راني صورت لكم في الاخير حبه دوك تشوفوها. وشوفوا لي هذاك الزين، شوفوا لي هذاك المقروط شحال يجي شباب، الله الله. وهذه هي الحبة التالية اللي صحت لي من الشكل ال deuxième كما قلت لكم، كانت عندي commande. شوفوا هنايا كيفاش قسمتوه، شوفوا هذاك الغرس داخل كيفاش يجي، شوفوا ما يجي معجن ما والو، يجي مرمل من الداخل ومعسل حتى للقلب كما راكم تشوفوا. وكانت هذه وصفتنا تاع نهار اليوم، اللي نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم. هكذا نبقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم، تلاقاو في وصفات قادمة وسلام.